في فيديو النهاردة هنعمل مع بعض شاتو المج. كيكة الشاتو اكيد اغلبنا جربها قبل كده، بس انا هنا كده عملتها بشكل جديد كده في المج، شيك قوي في التقديم وهتحبوه قوي. ويلا بينا على المقادير. هنحتاج كوباية سكر، كوباية زيت، وكوباية حليب، التلاتة دول مع بعض معايا في الخلاط. وهحتاج كوباية دقيق وظرف بيكنج باودر وبيضتين، وما ننساش الفانيليا، ومعلقتين كبار من الكاكاو الخام. هحضر الخلاط واضيف الحليب والسكر واضربهم كويس. بعد كده هنزل عليهم بالزيت سرسوب رفيع بالراحة، مع الاستمرار في الضرب زي ما انتوا شايفين. لو حطيتي الزيت دفعة واحدة مش هيربط معاكي، لحد ما يوصل معاكي للقوام التقيل اللي انتوا شايفينه ده. اضيف بقى معلقتين الكاكاو بتاعي واكمل في الضرب. والصوص ده رائع، ينفع لتغطية الكب كيك، وعامل زي الدانيت الجاهز بس بدون اي مواد حافظة. هاخد منه كوباية واحطها في التلاجة. هضرب البيض بالمضرب السلك ومعاه الفانيليا، واصب صوص الشوكولاتة واقلب لحد ما القوام يتجانس معايا. احضر المكونات الجافة بتاعتي اللي هي الدقيق المنخول والبيكنج باودر، واقلبهم كويس بالمضرب لحد ما يوصل للقوام ده. وهتلاحظوا طبعا ان الخليط تقيل شوية، بس ما تقلقوش. هحضر الكوبايات بتاعتي وهمليها لنصها بس، وتعملي حسابك ان هي لسه هترتفع في السوا، فهتوصل لاخر الكوباية، يعني ما تزوديش عن نص الكوباية. جبت الحلة بتاعتي ورصيت الكوبايات وصبيت المية المغلية توصل يدوبك لنص الكوباية. هنا لو حلتك مرتفعة غطيها بفوطة زي كده تكتم الحرارة احسن، وتحطيها على نار هادية جدا. انا هنا شلت الفوطة بتاعتي لان ارتفاع الحلة مش عالي وممكن الكيك يلزق في الفوطة. 40 دقيقة بالظبط كانت استوت معايا، واختبرتها بسكينة وطلع نظيفة زي الفل. نسيبه يهدى شوية وما احطش الصوص عليه وهو سخن، لان لو عملت كده هيسيح معايا. اجيب بقى كوباية الصوص اللي في التلاجة وازوق بيها الشاتو بتاعي بعد ما يبرد. وزوقته هنا بالفستق المبشور، وتقدري تزوقيه باي حاجة متوفرة عندك حتى لو مفيش حاجة، وخليتيه سادة هيبقى برضو جميل وشيك، هش وطري ولذيذ. يلا نفذوها وفرجوني. بس كده، اتمنى الفيديو يعجبكم. ما تنسوش اللايك وشير، وكمان ما تنسوش تشتركوا في القناة. كان معاكم ندى جمال.